سليم الحب في قلبي تذكرني بأيام الحثيث تذكرني دواد حبنا الغالي ودخداخ النسيم. تبقى علاقة الحب الأولى تجربة لا تمحوها السنين، تجربة تلهم الشاعر ولو بعد حين للتعبير عنها، وهو ما حدث مع كاتب هذه الأبيات التي ظلت قرابة 50 عاماً من أجمل قصائد الغزل المغنى. حبيبي نفسي عليك ترقب، خايف على أحلامنا لا تكسب. صاغ الشاعر والأديب سلطان الصريمي كلمات هذه الأغنية عام 1974، وبدأ الفنان الكبير أيوب طارش يطرب الناس بها من عام 1975 بعد أن لحنها، عندما وصلت إليه عبر صديق له كان قد طلب منه أيوب قصيدة من كلمات سلطان، وقد وثق الشاعر بهذه الأغنية أول مشاعر دافئة اجتاحت قلبه وحركت عواطفه وهو في سن 15 من عمره، أي في عام 1961 عندما كان يلعب في قريته مع مجموعة فتيات في سنه، واحتلت واحدة منهن قلبه. والقلب يذكر نظرتك ويحلف إنه لحسنك يا حبيبي شعذيب. والقلب يذكر نظرتك ويحلف لحسنك يا حبيبي شعذيب. الشاعر الدكتور سلطان سعيد حيدر الصريمي من مواليد الحجرية بمحافظة تعز عام 1946، وفي مطلع سبعينيات القرن الماضي بدأ صياغة الشعر وأثر المكتبة الفنية بكلمات ظلت إلى يومنا هذا تغنى للوطن والحب والأرض والإنسان، وحوتها 7 دواوين أشهرها أبجدية البحر والثورة ونشوان وأحزان الشمس. إلى الأرواح زهرات الكعوب غرسناهن وقطفنا من الأفراح ذكرى لا تذوب. تحببنا وأهدينا إلى الأرواح زهرات الكعوب غرسناهن وقطفنا من الأفراح ذكرى لا تذوب. عصرناهن وأروينا ضمى الأقداح ساعات الغروب. تغنى من كلمات الأديب سلطان الصريمي أشهر الفنانين اليمنيين كمحمد مرشد ناجي وأحمد فتحي، إلا أن أغلب قصائده غناها الفنان عبد الباسط عبسي الذي تجمعهما علاقة صداقة، وتليم الحب هي الأغنية الوحيدة التي جمعت الفنان أيوب بالشاعر سلطان. ودقينا مع الشراح قراز القلوب. في هذه الأغنية شبه الصريمي قلبه بالأرض الخصبة التي حرثها العشق الأول وترك فيها تليماً سرع فيه الحب واستمر نموه إلى حين كتابة القصيدة بعد سنوات طويلة، وهي أيضاً قصيدة تمازجت فيها الفصحى مع اللهجة التعزية من شاعر يعتبر أحد أبرز شعراء الأغنية التعزية في هذا العصر. ومن بعد التلاقي والهنا رمى بالحب في بحر المحن تهدى بي لأمواج الظنى. أخذ قلبي وسيب لي الشجن يقهدني ويسقيني المنى. عطش يجري بروحي والبدن يقهدني ويسقيني المنى.
العطش يجري بروحي والبدن.